choisir un meilleur moment pour me déranger, non? حرمت عليك عيشتك، وهو أنا بقول لك اسقط ملابسك الداخلية. ويديني ما أنا سايبك. أنا بقول لك اسقط النظام. Cher client, vous pouvez faire une place dans votre galerie des horreurs. اوعى من قدامي. والله العظيم يا عسفي ومرت وعارفين رايحين على فين. بس يا حيوان. ما قالك بس بقى بقى ايه البيض ده؟